من الاقصى وحسابيا متاحه بالنسبه لهم البطوله، لكن على ارض الواقع نشاهد ان من الفريق الذي سوف يوقف ليفربول؟ يعني بالرغم من المباراه مع توتنهام يمكن من اقل المباريات مستوى، من اقل المباريات عطاء، من اقل المباريات اجاده للعمل. السلام عليكم. توتنهام قدم مباراه كبيره للامانه. الصلاة والسلام على النبي رسول الله. بون كما عودناكم توجور جديد، توجور لي بروموسيون. بون اليوم جبنا لكم باك جديد، باك 4 بياس. بون فيه سيشوار، بليس ليسر براون، سير شباب. بليس عندنا un appareil chauffe-cire. appareil chauffe-cire كبيرة. بليس لي غان تاع l'appareil. بون عندنا السيشوار والليسر براون والاباراي كبيرة شوفسير بليس لي غان كامل 4900. الباك 4 بياس 4900. تختاروا لي كولر اللي يعجبوكم، لكن كما هذا بران راه فيه لي كولر، الساش راه فيه لي كولر، ميم لي زاباراي فيهم لي كولر. عاود لي طوندوز جدد. بون هادي طوندوز شابه بزاف، دخلت غير اليوم، هذا فين وصلتنا. هادي فيها مام لحية وشعر، بها بلي ريشارج ديالها شابه بزاف. بون هادي بليس بارفان كومبلي ب 1000 دينار، لو باك 1000 دينار. طوندوز بليس بارفان فيها لي كولر ميم هي. كاين هاد طوندوز 3 بياس 3 زونا، هذا موديل جديد. حاجة شابة اوسي. فيها 3 بياس هي، فيها بور لي زوغي، فيها لافيني شوفو اللحية شابة بزاف. هذا موديل جديد راه سولد تا هذا. كاين هاد لو موديل سيتونا، هذا دخل اليوم، دوموندونا عليه بزاف، افيكاس، حاجة شابة نقية ديورابل en même temps. فيها بها الشارجور ديالها، فيها الطوندوز، فيها شو سيتونا موديل بزاف، ميم بلا غارونتي هادية، ولو بري شباب بزاف. كاين هاد الموديل تاني جبناه جديد شباب، هذا ميم لحية وشعر تاني. بلي فيتاس تاني، موديل شباب. كاين هادي لاباري تاع كتكمل تعاود جات توجور لو ميم بري 2400 راها سولد
هادي شباب بون فيها ليطا تاعها شابون شارجاو كامل مراش كاين بزاف منها مدخلتش بزاف ليسونس اللي كانوا موصينا ليسونس هادي دخلت كيمي دخلت هادي اباري بيلاتوار كيمي 1750 عافية شباب شابون شارجر تاعي دخلنا هاد الليسور كنا جبنا منه عاود كمل عاود دخل اليوم هذا ليسور كيراتين 750 دوغري تخدم به كيراتين بروتين كلشي شباب بزاف هذا لي سياوة عجبهم لا دوموندر عليه بزاف عاود جبنا منه اليوم ميم ديزاين تاع شباب يساعد في الخدمة يوصل ل 750 دوغري تخدم به بروتين ميم تاع الدراري الصغار 2500 دينار لو بري تاعو دخلنا عاود لي مونطخ بوروم كانوا يكملوا لنا عاود وصاونا عليهم عاود جبناهم باش ما نحقروش لي زونتاني جبنا لي موديل شابين اليوم بون كاين هادي دخلناها اليوم كاين هاد الموديل كاين هكذا هذا سبورت يعني شباب كاين هكذا موديل جديد ثاني تشيلسي الذي حقق انتصارا بشباك نظيفه في الملعب ومهما ابقاه في منطقه الشامبيونز ليج. نعم مباراه يعني لاعاده التوازن بالنسبه لتشيلسي. هادو لي مونطخ كامل بليس بارفان تختار البارفان اللي يعجبك مونطخ بليس بارفان 1000 دينار كاين باغ اكزومبل لا مونطخ هذيك الكم اللي شفتوهم هكذاك هكذا باغ اكزومبل هكذا 1000 دينار لي دو عندك لو شوا تختار لو بارفان اللي تعجبك ولا مونطخ اللي تعجبك باغ اكزومبل كاين سوفاج كاين جيفانشي هادي شابه بزاف هادي ثاني راه قريبه تكملنا لانتر دي جيفانشي راه بيبليسيتي هادي شابه ميم لودر تاعها شباب بزاف ثاني بليس بارفان 1000 دينار لي دو عندنا ميم بور فام دخلنا لي موديل شابين غير ما جبدناهمش ما قدناش الوقت عندنا ميم ثاني هذا الموديل هذا ثاني شباب هذا موديل جديد فيه لي كولر فيه 4 كولر ميم في الفام دخلنا لي موديل شابين بزاف غير ما قدناش الوقت اليوم داك ما كملناش بكري ليسونسيال اللي يجيو غدا يصيبوا لي موديل شابين ولي بارفان ثاني دخلنا جديد غير ما قدناش الوقت اليوم وراه كاين ثاني دخلوا في الماكياج دخلنا لا غام هادي توب فيس ستين غام شابه بزاف هادي توب فيس هادي تيرك هادي دخلت جديده شابه فيها لي فون دو تان فيها لي روج الاف فيها بليزيور كم غام شابه بون كاين هكذا هما لي روج الاف تاعها شابين بزاف فيهم لي كولر توب شابين بون نوريكم ابوبري نعم سؤال اجبت عليه بكلمه واحده اللي راهم طوندونس لي كولر بالاداء المقدم من قبل كل اللاعبين وعلى الارضيه ميم لي سيو عجبتهم عملنا لها ايسي كامل شكروه ميم لي بلوغوز اللي خدموا معنا عجبتهم كاين هادي خبر كولر فيهم لي كولر غير شابين ميم بيغمونطاسيون شابه بزاف
الازعاج الصادر من خارج ميدان الاول كولر مارون. نحن في كل المنافسات ولسنا بعيدين من فوندوتا تاعها اللي عندهم بروبليم تاع هذا كوفري تري تري بيان. وعلينا ان نبني الفريق من باكاجين تاع شباب. عندنا كامل لاكام تاع هادي ترفيس فيها لي فاني تاني شابين. بون فيهم لي كولر بداية كانت ممتازة جدا للأرسنال. صاعد في هذا الشوط الأول ويقدم شوط ممتاز، يعني 11 لاعب بكل تأكيد قدموا شوط رائع جدا. 5 دقائق كل شابين بزاف. ممتاز. الشوط الثاني الفريق مغاير فريق إمري. الشوط الأول كان فريق فيها لي كونسيلر، فيها بليزيور لي كريون شابين، فيها شينغام شابة بزاف. هنا البطاقة الحمراء التي تعرض لها أوباميانغ محمد، باسكو مازال ما جبدناش كلشي، جبدنا غير شويه اليوم وصلتنا روتار السلعه. هو موقف ارتيتا بعد المباراه دافع دايما على اوباميانغ. ممكن مدربين على طول يورطوا لاعبين، انما هو دافع عنه وقال له حصل غير مقصوده. ممكن شكل الغياب وشكل شرو لي سيروم تاني ريفوليسيون. هادو عاود دخلو لي سيروم ريفوليسيون شابين هادو. بلام بوساج وعندهم تاني لي غيد ولا باغ اكزومبل لي طاش ولا هادو دي سيروم شابين. كل كولر وعندها الدور تاعها. نجيب لكم واحدة تشوفوا كي تدرك المشتا لابوت تنشف يدفو هاد لي سيروم. كان آخر لاعب سجل وطرد لفريق أرسنال في المباراة ذاتها، وكان من المصادفة أيضا أمام كريستال بالاس. الآن نستمع لتصريحات أرتيتا بعد تعادل أرسنال خارج ملعبه. المملكة اللي شابة وبري شباب بزاف. خرج كامل لاكام ريفوليسيون. الشوط الاول عندنا فيه بري شباب. على حساب ما يرام رايت كل الاشياء التي كنت اصبر اليها من قبل كل اللاعبين، ولربما اضعنا بعض الفرص. جهزت اللاعبين كما يجب ونفذوا خطه تكتيكيه على حساب ما يرام في الشوط الاول. هاد لاكام تاع هودا بيوتي فيها لي رجال المنح هل يتدرب شابين على هادي. كذا حركات؟ نحن نعمل بري شباب تاني. الموقع على ارضيه الميدان وكيفيه صنع الفرق تجاه الخصم. وبالنسبه لهدف التعديل فيها من الكلار الفونسي. ذلك النداء بالتركيز. صحيح كلامك صحيح. كان بالامكان ان نضيف هدفا اخر ولكن هذا ثاني. التركيز جاء هدفه. عندنا لي بريم ابارتي من 10000 من 10000 وجي طالع 10000 15000 هكذا لي بري كامل شابين. يقول لي كلوس شابين دخلوا جدد 15000. عاود دخلت الفوندو تاع بيبي كرام راها صولد توجور 15000 150 دينار 15000. فيها لي كولار من الكلار الى الفونسي 15000 150 دينار. دخلنا مكياج شباب بزاف وبري شباب غير ما قدناش الوقت. راه كاين صولد شباب في المكياج، راه كاين لي كونسيلر، راه كاين لي فوندو تاع هادو تاني راهم صولد هكذا. كاين فيتمي، كاين لوريال، كاين هذا سوفت هذا راه بروموسيون تاني بري شباب تاع روبي روز 29000. فيه كامل لي كولار. عندنا هايلايتر ليكيد. كاين هذا هايلايتر ليكيد 25000 بيغمونطاسيون تاني شابو. فيه من الكلار الفونسي تا هو. كاين جليتر لي جليتر تاني فيهم لي كولار 25000. مباراة مهمة لواتفورد، 3 نقاط و3 أهداف. بداية ممتازة للفريق في وقت الحرب في الشوط الأول. أداء مغاير لواتفورد. كان واتفورد مختلف الأداء وروحه المعنوية والتركيز العالي من قبل اللاعبين، والأداء الثابت بالنسبة لعناصر
بون دخلنا هاد دو زون ايلاينر واي براو. هاد اللي عندهم بروبليم الايلاينر يهبط لهم ولا بروبليم تاع لي سورسيل، هذا شباب بزاف ننصحكم به. هذا ميم تمسح وجهك ولا تغسل وجهك ما يزولش. إليكم ترتيب التلاميذ حيث التدارك شباب فيه النوت، فيه ايسونس، فيه بليزيور مارك. بفارق 6 نقاط عن ليستر. هذا واتر بروف. يونايتد خامسا في الترتيب، ثم شيفيلد يونايتد، وولفرهامبتون، توتنهام، مش شرط شو ثم أرسنال. تعمر لي سيت بيان. بنفس رصيد أرسنال ب 28 اون بليس واتر بروف ما يهبط ما والو. شو ما يطاشيش، عندهم بروبليم يهبط لهم. وهذا ايلاينر نوار كوربو واتفورد يخرج المرة الأولى من منطقة الهبوط. يبان شباب في العين. كل فترات الموسم في الجولات السابقة أستون فيلا هبط ميم هو واتر بروف ما يطاشي ما والو. دونك كاين في النوت، كاين في ايسونس، كاين في سيفورا، وكاين في ميم في ريفوليسيون. دخل هادو اليوم جدد عاود دخلوا. ودخلنا هاد الموديل تاع فوليوم، هذا ثاني روعة روعة بزاف شباب. هذا فيه ثاني دو زونا ايلاينر اون بليس هاي براو. هذا يمدلك لي فيه ناتورال شباب. دعونا نبدأ بأفضل لاعب في هذه الجولة كابتن محمد. كاين ميم هادو، هذا تاع ايبر بيوتي ثاني لا مارك شابه. هذه ايبر بيوتي هذا ثاني شكرهن شباب. بلي براتيك ثاني في الخدمة. هذا ثاني موديل ديسپونيبل. لي بري اونتر 25000 45000 ماكسيموم. كاين هذا تاع موضة، هذا شباب بزاف بزاف. هذا فيه جليتر وايلاينر، هذا دخل جديد ثاني وفيه جليتر. الكولر شابين، فيه الدوري ارجونتي اكسيتيرا، وفيه ايلاينر كيما وليت هو واتر بروف. هاد لاكام تاني شابه موديل. عندنا كامل صورة لي فوندو تاع ديالها، راه فيها لي جليتر، راه فيها لي بارابوبيا، كلشي ستيم فيغا. دخلنا ميم لي جليتر في لوغمار. قلت لك كريون. التحضير النفسي والفني بالنسبه له يدرس ازاي يحول الفريق انه يكسب من فريق ليستر. هم ساهلين في الخدمه هادو في براتيك ونفس الافراد اللي خاطيهم مكياج يقسموا هذا. حاجه مميزه بالنسبه لهذا الملعب. يرجع دروسو ثاني. الحديث عن افضل المدربي الاسبوع، نكون قد وصلنا الى ملخص في هذه الجوله الثانيه والعشرين من البريمير ليج. نشكر محللين سبورت دكتور طارق عبد الرحمن ودكتور محمد البسريكي. شكرا لكم. شكرا لكم. دخلنا ميم لي باك تاع لي بارفان عاود دخلنا جديد. هما بوديا دخلنا فيها 6 كولور. دخلنا الروج، البلو، النوار، البلون، بلو اكسيتيرا. 6 كولور دخلوا. الكبيره هذه راه فيها ثاني لو باك، راه فيها لو بارفان ديودورون تروزيام برودوي او شوا. تبغي ميني بارفان، تبغي جيل دوش، ستيك، دو بارفان و ديودورون. هذه ثاني. دخلنا ثاني سي فيها 3 كولور. هذه ثاني فيها 2 بارفان بليس ديودورون 1000 دينار. فيها 3 كولور. كاين هذه، كاين الروج، وكاين الدوري. النوار كملت. دخلنا اليو ومون باري تاني، راه فيهم تاني لا سيري 3 بياس 1000 دينار. فيها لا سيري تاعها كل وحده ولا سيري ديالها. ونابيا تاني جديده والقديمه. هذه القديمه هذه جديده.
هذه انتونس، هذه تاع المشتا وهذه 4 سيزون. هذه تاني فيها 2 بارفان بليس ديودورون 1000 دينار. خدنا لا غام سكاندار تاني فيها 2 بارفان و ديودورون 1000 دينار لا سيري. خدنا جوي تاني تاع ديور فيها 2 بارفان و ديودورون 1000 دينار. هنا في الأوم دخلنا اكس اس باكو رافان شابة بزاف هادي، فيها لو ميم سيستم، فيها لو بارفان ديودورون جيل دوش اكسيتيرا. هذا باك تاعها شابة بزاف، هي وهادي جي فان شيفلاي سكري بارفان ديفر شابة تعجبكم هادي مليحة. دخلنا سان جافا فرانكو اوليفي نوار هايلة بزاف هادي، هي والبيضة هادو فيهم لا سيري ديالهم تاني. ازارو وونتد تاني راه فيها لا سيري تاع 3 بياس. دخلنا ازارو وونتد باي نايت، هادي انطونس جديدة بارفان ديفر. دخلنا دوتشي غابانا هادي تاني راه فيها لا سيري. دخلنا مانسيرو تاني راه فيها لا سيري روزواني شابة هادي. دخلنا بلاك اوبيوم 3 كولور الجون والغوز والموف شابين بثلاثة فيهم تاني لا سيري ديالهم. ايغو بوس فيها 2 كولور النوار والغوج فيها لا سيري تاني. وكاين بزاف، كاين اللي ما جبدناهمش ما خدناش الوقت، يسون تتبعوا لاباج. عندنا هاد لو باك، عندنا هاد لو باك 6 بياس، 6 بياس صاك طواليت معمرة فيها 6 بياس، فيها لو بارفان، فيها شامبون، جيل دوش، دونتيفريس، بروسادون اكسيتيرا، ليسونسيال معمرة ويتبدلوا لي موديل. فيها ريال مدريد، فيها تاع البارسا ثاني يسيبورتيو بارسا. ليسونسيال حنا جماعة الريال خاطينا بارسا. بون هي دي تجي معمرة فيها دي صوالح شابين، لي جيل دوش، فيها شامبون، فيها ديودورون، تصلح كادو تصلح ميم اللي واحد يوتيليزيها. فيها 6 كولور نورمالمون، كاين ميم في الفام مقدناش الوقت ما وجدناهمش. عندنا لي كوربي هكذا 195 195 فيهم لي موديل بزاف، كاين دوف، كاين نيفيا، كاين تاع الماكياج، كاين تاع لي مونطر اللي يجي فيها المونطر، كاين فامي اوم. مازال كاين جديد ما قدناش الوقت اليوم هذا، غير وريناكم ابو بري واش راه كاين اليوم. كي قدنا الوقت نعاود نونسيو لكم ان شاء الله فيديو واحد اخر. المهم غير تبعونا ان شاء الله، واللي ما عندهاش لاباج بارطاجيو والله يشوف. الناس المساكن ثاني اللي ما عندهمش، راه كاين ناس صوالح شابين بزاف. لي باك تاع 1000 دينار كاين تاع 6 بياس فيهم لي شامبون، فيهم لي جيل دوش، فيهم لي بارفان. الناس كامل يوتيليزي استفاد. واللهم صل وسلم على النبي رسول الله. على بروشين ان شاء الله.